مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. في فيديو اليوم سوف نتعلم طريقة حياكة هذا الفستان. نمط كروشيه. نحتاج إلى 300 غرام من الخيوط. المقاسات تتابعونها في نهاية الفيديو. سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط: فتلة رفيعة، خيطين، الوزن 100 جرام، الطول 450 متر. أيضا سوف أستخدم الإبرة رقم 1.75. نبدأ بسطر غرز سلسلة. أنهينا عدد 70 غرزة. نصعد الآن بغرزة للسطر الثاني ونتابع حياكة سطر غرز حشو. ننتقل إلى السطر الثاني. نبدأ ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، ومن ثم غرزة سلسلة فاصلة بين العمودين. الآن ننشئ في الغرزة الثانية هنا عمود بلفة واحدة. نكرر غرزة سلسلة، ننشئ في الغرزة التي تليها عمود ثاني. أيضا نكرر غرزة سلسلة، عمود ثالث. بهذا الشكل نتابع لنهاية السطر. ننتقل الآن إلى السطر الثالث. أيضا نصعد ب3 غرز سلسلة ونبدأ بإنشاء عمود بين كل عمودين ومن ثم غرزة سلسلة. أنهينا 4 أسطر بعدد 71 مربع. قسمناها إلى 4 أقسام. الياقة الخلفية 8 مربعات زائد 8 مربعات. الأكمام والياقة الأمامية عدد 17 مربع لكل قسم. نبدأ الآن بسطر جديد. 3 غرز سلسلة بداية السطر. الآن داخل المربع ننشئ عمود بلفة واحدة. في رأس العمود هنا ننشئ عمود. نكرر داخل المربع ننشئ عمود. في الرأس أيضا ننشئ عمود. بهذا الشكل نتابع السطر. وصلنا الآن إلى مربع الماركر. هنا سوف ننشئ زاوية. ننشئ عمود ومن ثم غرزتين سلسلة، أيضا عمود ثاني في المربع. يصبح لدينا الآن الزاوية الأولى. نزيل الماركر ونتابع الكم الأول. أيضا في رأس العمود ننشئ عمود وفي داخل المربع ننشئ عمود. أنهينا الآن الكم الأول. وصلنا أيضا إلى الماركر الثاني. ننشئ زاوية مؤلفة من عمود داخل المربع ومن ثم غرزتين سلسلة وعمود ثاني. نزيل الماركر ونتابع حياكة الياقة الأمامية. أنهينا السطر بهذا الشكل. حددنا الزوايا الأربعة. نبدأ الآن بسطر جديد. نصعد بغرزة سلسلة ومن ثم غرزة حشو.
الآن نمط الغرزة المائلة. هنا نتخطى 3 غرز. في الغرزة الثالثة في الأسفل ننشئ غرزة مائلة بهذا الشكل. نتخطى الغرزة الأولى أسفل الغرزة المائلة ونتابع الغرزة الثانية والثالثة والرابعة غرز حشو. الآن الغرزة الخامسة هنا أيضا تحاك غرزة مائلة. بعد ذلك غرزة حشو فاصلة بين النمطين. نكرر النمط. لدينا هنا 3 غرز. أسفل الغرزة الثالثة ننشئ غرزة مائلة. نتخطى الغرزة الأولى هنا ونتابع الغرزة الثانية، الغرزة الثالثة والغرزة الرابعة 3 غرز حشو. الغرزة الخامسة تحاك غرزة مائلة. نكرر هنا غرزة فاصلة بين النمطين. بهذا الشكل نتابع باقي السطر. أيضا نكرر نمط مرة ثالثة. وصلنا الآن إلى الزاوية الأولى. ننشئ داخلها غرزة حشو ونتابع حياكة النمط في الكم الأول. أنهينا سطر الغرزة المائلة بهذا الشكل. نتابع الآن السطر التالي وهو سطر غرزة عمود. طبعا مع إضافة داخل كل زاوية عمود، غرزتين سلسلة، عمود. بهذا الشكل أنهينا نمطين في الياقة وأتممنا حياكة نصف الجهة الخلفية للفستان بعدد 6 أنماط مع إضافة عمودين عند الزاوية. الآن سوف نتعلم كيفية حياكة الجهة الأمامية ونصف الجهة الخلفية الثانية. نبدأ الآن من الزاوية. ننشئ عدد 3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، ومن ثم غرزتين سلسلة فاصلتين وعمود ثاني. بهذا الشكل أتممنا الزاوية الأولى. نتابع الآن سطر غرزة عمود ومن ثم ننشئ زاوية في الطرف المقابل أيضا. أنهينا سطر العواميد. وصلنا إلى الزاوية الثانية. ننشئ داخل الغرزة عمود، غرزتين سلسلة، عمود ثاني. ننتقل الآن إلى سطر الغرزة المائلة. نصعد بغرزة حشو داخل الزاوية أيضا غرزة حشو ونتابع حياكة نمط الغرزة المائلة. أنهينا السطر الآن. ننتقل إلى السطر التالي. نصعد ب3 غرز سلسلة، غرزتين سلسلة وعمود في الغرزة الأولى. بهذا الشكل أنشأنا زاوية. نتابع الآن سطر غرزة عمود. أنهينا سطر العواميد. في الغرزة الأخيرة هنا
ننشئ زاوية مؤلفة من عمود، غرزتين سلسلة، عمود. بهذا الشكل أنهينا الجهة الأمامية للياقة بعدد 4 إضافات من كل طرف. نتابع الآن حياكة نصف الجهة الخلفية بهذا الشكل مع الإضافات من طرف اليمين. نبدأ بإنشاء زاوية مؤلفة من 5 غرز سلسلة ومن ثم عمود. نتابع الآن سطر غرزة عمود. بهذا الشكل أتممنا حياكة الجهتين الأمامية والخلفية للفستان. نصل الآن حفرتي الإبط مع بعضهما ونتابع حياكة إلى الأسفل. هنا أنشأنا مرد مؤلف من 3 فستونات. نمط الفستون مؤلف من 3 عواميد، غرزتين سلسلة، 3 عواميد داخل الغرزة الواحدة. نصل طرفي حفرة الإبط بهذا الشكل. نتابع الآن حياكة سطر غرزة عمود بشكل دائري حول الخصر. بهذا الشكل أتممنا حياكة الجزء العلوي للفستان. تابعنا حياكة نمطين من أسفل حفرة الإبط ومن ثم سطرين غرزة عمود. الطول من خط الكتف إلى الخصر 16 سنتيمتر. ننتقل لحياكة الكم. نبدأ من طرف الكم هنا بإنشاء سطر مربعات مؤلف من غرزة عمود بلفة واحدة. نكرر غرزة عمود بلفة واحدة لنصل إلى الطرف المقابل. أنهينا سطر المربعات، وصلنا إلى نهاية السطر بهذا الشكل. أنهينا السطر بغرزة منزلقة. نصعد الآن بغرزتين منزلقة وننتقل إلى السطر الثاني. نبدأ ب3 غرز سلسلة داخل المربع الأول. نضع غرزة حشو، 7 غرز سلسلة، غرزة حشو. ننتقل إلى المربع الثاني أيضا غرزة حشو، 7 غرز سلسلة، غرزة حشو. نتابع بهذا الشكل لنهاية السطر. وصلنا الآن إلى نهاية السطر. ننهي ب3 غرز سلسلة وغرزة منزلقة. ننتقل إلى السطر الثاني في النمط. نبدأ بالغرزة الأولى هنا غرزة الحشو. ننشئ داخلها 3 عواميد بلفة واحدة. الآن 3 غرز سلسلة ومن ثم غرزة حشو في وسط السلسلة الأولى. نكرر في غرزة الحشو الثانية هنا ننشئ 3 عواميد. الآن 3 غرز سلسلة. نضع غرزة حشو في وسط السلسلة الثانية. نكرر هذه الخطوة لنهاية السطر. أنهينا الآن النمط الأول. نكرر النمط مرة ثانية بداية من السطر الأول. نصعد بغرزتين. الآن 3 غرز سلسلة وغرزة حشو هنا في الرأس.
نكرر 7 غرز سلسلة غرزة حشو في زاوية المثلث، أيضا 7 غرز سلسلة غرزة حشو في زاوية المثلث الثاني. بهذا الشكل نتابع لنهاية السطر. أتممنا حياكة سطر السلسلة، وصلنا إلى نهاية السطر، ننهي ب3 غرز سلسلة ومن ثم غرزة حشو على خط حفرة الإبط. الآن ننتقل إلى السطر الذي يليه، أيضا داخل غرزة الحشو الأولى ننشئ 3 عواميد ومن ثم 3 غرز سلسلة وغرزة حشو في وسط السلسلة الأولى. نكرر 3 عواميد، 3 غرز سلسلة، غرزة حشو في وسط السلسلة الثانية، ونتابع بهذا الشكل. أنهينا عدد 3 أنماط. ننتقل الآن لحياكة نمط جديد. نصعد بغرزة منزلقة ونبدأ بإنشاء عمود داخل الغرزة، هنا غرزتين سلسلة عمود ثاني. نكرر نتخطى غرزتين وننشئ أيضا عمود، غرزتين سلسلة عمود ثاني. بهذا الشكل نتابع باقي السطر. أنهينا السطر بعدد 41 مثلث من هذا الشكل. ننتقل إلى السطر الثاني، أيضا نكرر نمط المثلثات. نبدأ هنا في أول عمود ننشئ عمود، غرزتين سلسلة عمود. في رأس العمود هنا أيضا ننشئ مثلث ثاني. نتابع بهذا الشكل لنهاية السطر. أتممنا حياكة سطرين مثلثات بعدد 41 مثلث. نتابع الآن السطر الأخير وهو سطر الفستونات. داخل كل مثلث ننشئ عدد 5 عواميد بلفة واحدة. ننتقل إلى المثلث الثاني، أيضا ننشئ داخله عدد 5 عواميد بلفة واحدة. بهذا الشكل أتممنا حياكة الجزء العلوي للفستان. ننتقل الآن لتقسيم الجزء السفلي. تقسيم الخصر كالتالي: نبدأ ب7 غرز سلسلة في الغرزة الأولى. في الغرزة الثانية نضع غرزة حشو. نكرر 7 غرز سلسلة. في الغرزة الثانية أيضا نضع غرزة حشو. نكرر 7 غرز سلسلة. الآن نتخطى غرزة، في الغرزة التي تليها نضع غرزة حشو. هذا هو النمط. نكرر النمط بداية من السلسلة الأولى. قسمنا العدد إلى 80 سلسلة وأتممنا حياكة سطرين. السطر الثالث وهو النمط الذي تعلمناه سابقا في الكم. نصعد ب4 غرز منزلقة. الآن داخل الغرزة الحشو ننشئ 3 عواميد، 3 غرز سلسلة. في رأس السلسلة الأولى ننشئ غرزة حشو. نتابع 3 عواميد، 3 غرز سلسلة. في رأس السلسلة الثانية ننشئ غرزة حشو. أتممنا حياكة عدد 6 أنماط ومن ثم سطرين مربعات. السلسلة مؤلفة من 6 غرز، قسمنا عليها 3 مربعات.
ننتقل الآن إلى نمط المثلثات. داخل كل مربع ننشئ عمود، غرزتين سلسلة، عمود ثاني بهذا الشكل. أنهينا الآن عدد 5 أسطر. السطر الأخير وهو سطر الفستونات، داخل كل مثلث أتممنا حياكة 6 عواميد. الآن هنا سوف نبدأ بنمط الكشكش الثاني. أيضًا من جهة الخلف سوف ننشئ داخل كل سلسلة 3 مربعات. هنا أنهينا حياكة الكشكش الثاني بعدد 4 أسطر مربعات و8 أسطر نمط الكشكش، ومن ثم سطر الفستونات. الآن سوف ننتقل لحياكة الغصن. سوف نصنع الغصن في هذا السطر بين المربعين. ننشئ 6 غرز سلسلة وهي نموذج الورقة الأولى. نثبتها على طرف الكشكش بشكل مائل. ومن ثم غرزة حشو 5 عواميد بلفة واحدة. الآن غرزة حشو بهذا الشكل. أتممنا حياكة الورقة. نصنع ورقة ثانية. نتابع الآن خط غرز حشو. أتممنا خط الغصن بعدد 4 سلاسل و12 مربع. الآن ننشئ ورقة ثالثة باتجاه الأعلى.
نتابع الآن خط الغصن 12 مربع ومن ثم ننشئ ورقتين باتجاه الأسفل. لحياكة الزهرة ننشئ حلقة، داخل الحلقة 10 غرز حشو. الآن نمط أوراق الزهرة، نصعد ب3 غرز سلسلة، ننشئ داخل الغرزة الأولى عدد 4 عواميد بلفة واحدة. الآن 3 غرز سلسلة وغرزة حشو في الأسفل. نتابع حياكة 5 أوراق. لحياكة قلب الزهرة ننشئ عدد 4 غرز. الآن في الغرزة الرابعة ننشئ عدد 5 عواميد بلفة واحدة. نجمعها في غرزة واحدة بهذا الشكل ونغلق بغرزة حشو. نتعلم الآن حياكة الزهرة الكبيرة. ننشئ سلسلة بطول 60 غرزة. الآن ننشئ عليها عدد 30 مربع. ننتقل إلى السطر الثاني. في المربع الأول ننشئ عدد 5 عواميد بلفة واحدة. غرزة حشو في المربع الثاني. في المربع الثالث أيضا ننشئ ورقة ثانية بعدد 5 عواميد. نتابع حياكة 5 ورقات. الآن النمط الثاني، نصعد بغرزتين سلسلة، عمود بلفتين داخل المربع، ننشئ 5 عواميد داخل المربع، ومن ثم غرزتين سلسلة وغرزة حشو. نتابع حياكة 5 ورقات. ننتقل إلى النمط الثالث. نصعد ب3 غرز سلسلة، عمود ب3 لفات. نتابع حياكة 5 عواميد داخل المربع، الآن 3 غرز سلسلة وغرزة حشو. نتابع حياكة 5 ورقات. نتعلم الآن حياكة الورقة. نبدأ بالسلسلة بعدد 16 غرزة. الآن نتابع 7 غرز منزلقة وهي غرز الغصن، ومن ثم غرزة حشو، عمودين بلفة واحدة، ومن ثم عمودين بلفتين،
نكرر عمودين بلفة واحدة، يصبح العدد 6 عواميد. في الرأس ننشئ عدد 3 غرز حشو داخل غرزة سلسلة واحدة. نعود من الطرف الثاني بعمودين بلفة واحدة، أيضًا عمودين بلفتين، أيضًا نكرر عمودين بلفة واحدة، وغرزة حشو نهاية الورقة. وصلنا الآن إلى فقرة المقاسات. الطول الكامل للفستان 40 سنتيمتر، عرض الخصر 23 سنتيمتر. بهذا أعزائي نكون قد انتهينا. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة ومفيدة، وإلى اللقاء في فيديو جديد.